سلام سلام، كي راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير والفيديو لقاكم بخير وعلى الف خير. صحة عيدكم، ان شاء الله يكون العيد هذا فات عليكم بالخير والصحة والهنا، وربي يتقبل منا ومنكم ان شاء الله. كما راكم تشوفوا الطبق تاع اليوم جبت لكم عصبان بنين بزاف. اللي ما عندكش ال four، ما عندكش الكوشة، ديريه غير في الطاجين وانتي فرحتي وليداتك كما العصبان اللي مشري من برا واحسن. انا ليا احسن لانه راك طايب، انت راكي مطيباتها وعارفه اش راكي مطيبه فيه، ويكون نقي وبنين. نروحو نجيبو هنا عندنا مطلوعات كما راكم تشوفوا. المطلوعه تقسمي على زوج ولا ديريها complet وتبداي تعمري فيهم وتعطيهم لوليداتكم. اللي يبغوا حار يديروا، تنجموا ديروا شوية تاع الهريسه، ما تبغوش حار كيما هكا بنين بزاف وحلو، وشهيتكم في الجنة ان شاء الله. نبداو في المقادير وطريقه التحضير. قبل ما نبداو ما تنساو les j'aime و abonnez اللي ماهمش مشتركين، ونبداو في المقادير. هنا عندنا الدواره تاعنا اللي نكونوا فيها الكرشه، فيها المصارن، فيها كل شيء. الدواره نروحوا نغلوها في الماء، بعد اللي نغلوها نروحوا نطحنوها نص طياب، ونطحنوها كما راكم تشوفوا بركوكس، ماشي غادي نطحنوها كاع. نروحوا نجيبوا طاجين نديروا فيه مغرف تاع la margarine ونديروا فيه شوية تاع الزيت. هنا الا الكبده، عفوا، الا الدواره تاعكم ما كانتش مشحمه، يعني الا ما كانش فيها الشحم ديروا، ولا كان فيها شتو بلي راه فيها الشحم نقصوا الكمية تاع الزيت والكميه تاع la margarine. انا هنا الكبده الغالب كثرنا الكبده حتى ولينا ننساو الدواره. الدواره هنا تاعي ماهيش مشحمه بزاف. هنا نروح نجيبوا الحبة تاع البصل تكون كبيرة، نقلوها مليح ونزيدو معاها 4 فصات تاع الثوم، تاني نزيدو نقلوه معاها مليح في هذيك la margarine والزيت. بعد لي نقلوها نروحو نجيبو حبه تاع طوماطيش تكون مرابيه ولا مسكرفجه ونقيسوها عليها. الا كانت الحبة تاعكم كبيرة ديروا حبه، كانت صغيرة ديروا زوج حبات. من الاحسن تختاروا هذيك الطوماطيش تكون طايبه، وهنا كاختياري الا بغيتوها حمراء بزاف ولا ديروا الطماطم المصبره. احنا في الدار تاع الاب تاعي تاع والدي ربي يحفظهم ما يبغوش الطماطم المصبره، اللي على هذاك شتوني ما درتش تاع الطماطم المصبره. بعد اللي قلينا هذيك الطوماطيش نروحو نجيبو هذيك الدواره اللي كيما راكم تشوفوا راهي ما راهيش حب حب وما راهيش مطحونه حتى زعما دايبه كاع. هنا راهي كيما الطعام كيما البركوكس، نروحو نضيفوها ونبداو نقلو فيها. هنا رانا مزيدين للنار، كي نبداو نقلو فيها الخطرة الاولى نخلو النار زايدة باش تطلق لنا كاع هذوك ليدام تاعها، ونبداو نحركو بشوية ونضيفو les épices. les épices عندنا نديرو الملح، شوية تاع الحرور، شوية تاع فلفل الكحل، الحرور هو اللي فلفل الكحل، فلفل عكري، شوية تاع الكركم، سكنجبير وراس الحانوت. ما ننساوش راس الحانوت خاطر غادي يعطينا بنه شابه بزاف. هنا ومن بعد كينا نخلطوه مليح. قلت لكم الفلفل العكري هنا اللي دير طوماطيش المصبره تنقي شوية فلفل العكري، اللي ما ديرش كيما انا تكتر الفلفل العكري باش تجينا هكا جاية شوية حمراء. ونروحو بعد اللي ضفنا التوابل نخلطو مليح، toujours راهي النار راهي تكون قوية، النار راهي زايدة ماهيش قليله. نخلطو مليح ومن بعد كينا نبلعو عليها بالبلع ونخلوها واحد ل5 دقائق وهي على نار زايدة، 5 دقائق وهي على نار زايدة حتى تطلق لنا قلت لكم كاع هذاك ليدام. بعد اللي فاتت 5 دقائق نروحو نحلو عليها وشوفوها كيفاش راهي تقلات. في هذه المرحلة بعد اللي تقلات لنا مليح نروحو نجيبو الكاس تاع الماء. اش نديرو فيه هذاك الكاس؟ الا كان عندكم مرق الدجاج من الاحسن، ما كانش عندكم مرق الدجاج نديرو الماء معليش ونتبلوه. نديرو شوية فلفل الكحل، شوية فلفل العكري، شوية سكنجبير، شوية تاع الملح يعني، وشوية راس الحانوت. يعني التوابل اللي درناهم في الدواره تاعنا غادي نديروهم في هذا المرق. علاش؟ باش كي نزيدو هاد المرق لهذيك الدواره تاعنا ما تجيناش صامته، يعني ما يصمطهوناش، غادي ينكهلنا هذيك الدواره تاعنا. هنا بعد اللي غادي نزيدو هذا الماء ومن بعد نقصوا لها. نقصوا لها وتبدا طيب على نار هادية. طيب لنا الدواره تاعنا على نار هادية. هنا الا شفتوا الدواره تاعكم ما طلقتش ليدام كيما تاعي ماشي مشحمه، يعني غادي تزيدوا هاد الماء، ولا شربت لكم غادي تزيدوا نفس الكمية كيما هذه حتى تشرب لكم مليح هذيك الدواره تاعكم. في جهة واحدة اخرى انا نغلو في الماء باش نديرو الروز، خاطر غادي نزيدو معاها الروز. من الاحسن هنا الروز ما يكونش كيما اللي درته انا درت الرز بسماتي، هي من الاحسن يكون هذاك المفور ولا هذاك اللي يكون الابيض، راه الارز ابيض. علاش يكون هذاك؟ لاخاطش هذاك كي شفناه باللي يدوب، شغل يدوب. بصح ارز بسماتي يقعد كيما هكا، يعني كبير، يقعد باين بزاف. حنا نروحو نجيبو الماء يغلي ونروحو نكونو شللنا الروز تاعنا زوج خطرات ولا ثلاثة حتى قلعنا له كاع هذاك النشاء تاعه، ونروحو نديروه قلت لكم في الماء اللي يكون يغلي، ونديرنا له شوية تاع الملح وشوية تاع الزيت. بعد اللي حسينا بلي هذيك الدواره تاعنا بدات لنا الطيب وهذاك الروز تاعنا طاب، نروحو نخلطو الروز مع الدواره ونخلطوه مليح ونخلوه يتجمر مليح مليح مليح. غادي تجيكم واحد البنه واحد الخير من تاع المحلات صراحة. وما نساوش الورقة تاع الرند، حتى كي تهضروا تفكرتها. ما تنساوش الورقة تاع الرند. وهذا هو العصبان تاعنا. كاين اللي بزاف اللي ما ياكلولهاش ولادها الدواره، ما ياكلولهاش العصبان. نقول لكم بلي سيوه بهذه الطريقة، وراكم تشوفوا بلي هذا العصبان اللي تاع les sandwichs راه tendance برا في المحلات، راه دروك راه داير حاله، يعني برا كاع المحلات، la plupart تاع المحلات تاع les fast-food كاع راهم يبيعوه. نتمنى انكم تجربوه وتسيوه لولادكم، وان شاء الله تكون شهية طيبة، وان شاء الله يكون عجبكم الفيديو تاع نهار اليوم. ما تنساونيش ب j'aime، اشتراك وتعليق شباب. سلام، الى فيديو اخر ان شاء الله.